السلام عليكم اعزائي التلاميذ. اذا ان شاء الله غادي نستمروا في المراجعه ديالنا، واليوم ان شاء الله غادي نحاول نصحح معكم التمرين الثالث في الدوره العاديه ديال 2020. اذا التمرين كيقول نضع جي اكس تساوي جوج جذر اكس ناقص جوج ناقص ln دي اكس المعرفه على صفر زائد ما لا نهايه. يعني حيز التعريف ديال الجي هو صفر زائد ما لا نهاية. السؤال الأول يقول بين أن جي بريم لإكس يساوي جذر إكس ناقص واحد على إكس لكل إكس كبر قطعا من صفر. إذا هذا السؤال هذا بحال إلا قالوا لنا احسب جي بريم ديال إكس، غادي نحسبو جي بريم ديال إكس. إذا لدينا جي بريم لإكس يساوي جوج الاشتقاق ديال جذر إكس هي واحد على جوج جذر إكس، الاشتقاق ديال جوج هو صفر ناقص الاشتقاق ديال ln دي إكس هي واحد على إكس. صافي. دونك لاحظوا، شوف جذر إكس بريم راه هي واحد على جوج جذر إكس، وقلنا ln ديال إكس بريم هي واحد على إكس تساوي. إذا غادي نختزل بجوج غادي يبقى لنا واحد على جذر إكس ناقص واحد على إكس. غادي نوحدو المقام، إذا المقام موحد هو إكس. لاحظوا، شوف نقدرو نكتبو إكس هو جذر إكس في جذر إكس، لأن إكس موجب، إكس ديالنا كاين في صفر زائد ما لا نهاية، دونك من حقنا نكتبو إكس هو جذر إكس في جذر إكس. إذا المقام موحد هو إكس، إذا هنا غادي تبقى لنا جذر إكس ناقص واحد. هذه هي جي بريم ديال إكس. مفهوم؟ دونك السؤال الثاني باء بين أن الجي. السؤال الثاني بين أن الجي، ثانيا بين أن الجي تزايدية على المجال واحد زائد ما لا نهاية. إذا يعني شنو خصنا نبينو؟ باش نبينو بأن الجي تزايدية على واحد زائد ما لا نهاية، إذا خصنا نبينو بأن الجي بريم ديال إكس كبر من أو يساوي صفر لكل إكس من واحد زائد ما لا نهاية. دونك إلا قدينا نبينو بأن هاد الجي بريم ديال إكس كبر من صفر في هذا المجال، من حقنا نقولو بأن الجي تزايدية. لدينا إكس كبر من أو يساوي واحد، إذا جذر إكس كبر من أو يساوي واحد، إذا جذر إكس ناقص واحد كبر من أو يساوي صفر، أي أن جذر إكس ناقص واحد على إكس كبر من أو يساوي صفر. معروفة ياك، لأن احنا بينا هذا بأنه موجب، و إكس خلاص راه موجب كاين بين صفر زائد ما لا نهاية. إذا جي بريم لإكس كبر من أو يساوي صفر. إذا الجي تزايدية على المجال واحد زائد ما لا نهاية. واضح؟ إذا احنا بينا بأن الجي تزايدية. استنتج أن، إذا سؤال جيم استنتج أن لنستنتج أن صفر صغر من أو يساوي ln إكس صغر من أو يساوي جوج جذر إكس. إذا لاحظوا خصنا نبينو بأن لكل إكس من واحد زائد ما لا نهاية. إذا هنا خصنا نبينو بأن ln إكس كبر من أو يساوي صفر، وخصنا نبينو بأن ln إكس صغر من أو يساوي جوج جذر إكس لكل إكس من واحد زائد ما لا نهاية. إذا الأولى لدينا إكس كبر من أو يساوي واحد، إذا
ايرند اكس كبر من او يساوي ايرند واحد. ايرند اكس كبر من او يساوي ايرند واحد هو صفر. من هنا لهنا درت الان لان الان دالة تزايدية على واحد زائد ما لا نهاية. هي تزايدية على صفر زائد ما لا نهاية، دونك نقدر نقول تزايدية على واحد زائد ما لا نهاية. إذا أريند إكس كبر من أو يساوي صفر. هاني بينت الجزء الأول. الجزء الثاني بما أن قال لي استنتج، إذا غادي نخدم السؤال اللي قبل. لدينا جي ديال إكس تزايدية. لدينا جي تزايدية على المجال واحد زائد ما لا نهاية. مفهوم ياك؟ مزيان. اش كتعني لنا جي تزايدية على واحد زائد ما لا نهاية؟ إذا نقدر ندير واحد الجدول هنايا، ها إكس ها واحد ها زائد ما لا نهاية ها جي د إكس. إذا هذه تزايدية. هنايا غادي يكون عندي شحال؟ جي د واحد. غادي نحسبو جي د واحد. لاحظوا جوج في واحد هي جوج ناقص جوج صفر ناقص إيرين واحد هو صفر. دونك غادي يبقى لنا هنا هذا العدد هذا هو صفر. دونك هاد الأعداد اللي عندي هنايا كيفاش دايرين؟ موجبين. إذا نقدر نقول مهما يكون إكس كبر من أو يساوي واحد جي د إكس كبر من أو يساوي صفر. إلا كانت جي د إكس كبر من أو يساوي صفر يعني من حقي نكتب جوج جذر إكس ناقص جوج ناقص إيرين. دابا إيرين د إكس صغر من جوج جذر إكس ناقص جوج. لاحظوا هذا العدد هذا راه صغر من جوج جذر إكس. راه غادي تبان لكم عندهم جوج جذر إكس وهذا نقصنا منه جوج. إذا هذا غادي يولي صغر من هذا. إذا من حقي نكتب إيرين د إكس صغر من أو يساوي جوج جذر إكس. إذا إلا جمعت هذه العلاقة هذه مع هذه العلاقة هذه غادي يبقى لنا إيرين بين صفر وجوج جذر إكس. بين أن لنبين أن صفر صغر من أو يساوي ثلاثة على جذر إكس. إذا حنا عندنا في السؤال السابق شنو عندنا؟ عندنا صفر صغر من أو يساوي إيرين د إكس صغر من أو يساوي جوج جذر إكس. دونك هاد الأعداد كاملين كيفاش دايرين؟ موجبين. دونك ندير لهم أس ثلاثة غادي تبقى صحيحة. دونك صفر صغر من إيرين د إكس أس ثلاثة صغر من جوج جذر إكس أس ثلاثة. دونك هاد العدد هذا نقدرو نحسبوه. لاحظوا شوف جوج أس ثلاثة هي 8 جذر إكس أس ثلاثة هي إكس جذر إكس. مفهومة؟ لاحظوا شوف جذر إكس أس ثلاثة هي جذر إكس في جذر إكس في جذر إكس. جذر إكس في جذر إكس هي إكس لأن إكس موجب في جذر إكس. وخلاص جوج أس ثلاثة هي 8. دونك عاود شنو دارو؟ قسمو على اش؟ على إكس أس 2. إذا صفر على إكس أس 2 هي صفر. إيرين د إكس أس 3 على إكس أس 2 صغر من 8 إكس جذر إكس على إكس أس 2. لاحظوا قسمنا على إكس أس 2 ما غاديش يتغير الترتيب. إكس أس 2 كبر من صفر يعني ما غاديش يتغير الترتيب. إذا صفر صغر من أو يساوي إيرين د إكس على إكس أس 2 هذه أس 3 صغر من 8. لاحظوا هنا غادي نختزل بإكس مع الجوج تبقى تحت إكس. وعاود قلنا إكس ديالنا هو جذر إكس في جذر إكس. إذا إلا كتبنا جذر إكس على إكس غتبقى جذر إكس في جذر إكس على إكس. مفهوم؟ سمحوا لي. دونك إلا كتبنا إكس هو هذا دونك غتبقى لنا هي جذر إكس على جذر إكس في جذر إكس. غادي نختزل بواحد جذر إكس. إذا غادي تبقى لنا واحد على جذر إكس. إذا حنا بينا بأن صفر صغر من إيرين د إكس أس 3 على إكس أس 2 صغر من 8 على جذر إكس. قالوا لنا استنتج الليميت
تنستنتجو الليميت في زائد ما لا نهاية، الليميت في زائد ما لا نهاية اريند اكس أس 3 على اكس أس 2. إذا حنا عندنا النهاية، هاد العدد هذا محصور بين هادو، الليميت في زائد ما لا نهاية ديال صفر هي صفر، والليميت في زائد ما لا نهاية ديال 8 على جذر اكس، 8 على زائد ما لا نهاية هي صفر. إذا هذه كتمشي لصفر وهذه كتمشي لصفر. إذا الليميت في زائد ما لا نهاية ديال اريند اكس أس 3 على اكس أس 2 هي صفر. واضح؟ السؤال الثاني بين أن جي اكس تساوي جي كبيرة اكس تساوي اكس عامل ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر اكس ناقص اريند اكس دالة أصلية للجي على ار زائد نجمة. إذا باش نبينو قلنا دالة أصلية خصنا نبينو بأن هاد الدالة هادي قابلة لياش؟ قابلة للاشتقاق. إذا لاحظوا إكس قابلة للاشتقاق على ار، إذا قابلة للاشتقاق على صفر زائد ما نهاية، جذر إكس قابلة للاشتقاق على صفر خارج زائد ما نهاية، إلين قابلة للاشتقاق على صفر زائد ما نهاية. إذا جي قابلة للاشتقاق على صفر زائد ما لا نهاية. غادي نحسبو الجي بريم. جي بريم د إكس تساوي، إذا الاشتقاق د إكس هو 1 عامل ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر إكس ناقص إلين د إكس زائد إكس الاشتقاق ناقص 1 هو صفر زائد 4 على 3 في 1 على 2 جذر إكس ناقص 1 على إكس. إذا طبقت القاعدة اف في جي بريم. شنو هي اف بريم في جي ناقص اف جي بريم تساوي، إذا غادي يبقى لنا هنا ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر إكس ناقص إلين د إكس زائد إكس عامل صفر يبقى هنا نختزل بواحد الجوج غتبقى 2 على 3 جذر إكس ناقص 1 على إكس. غادي تعطينا شحال؟ ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر إكس ناقص إلين د إكس. غنشرو هادي غتبقى لنا هي 2 على 3 جذر إكس. راه لاحظوا شوف إكس هي جذر إكس في جذر إكس، هادي إكس هادي جذر إكس، غادي نختزل بواحد جذر إكس غادي تبقى 2 على 3 جذر إكس، و إكس في ناقص 1 على إكس هي ناقص 1 تساوي. دونك لاحظوا شوف 4 على 3 زائد 2 على 3 جذر إكس، دونك غادي نجمع هذا مع هذا، دونك هي 6 على 3 جذر إكس، 6 على 3 جذر إكس. غادي نجمع ناقص 1 مع ناقص 1 هو ناقص 2 ناقص إلين ديال إكس تساوي 2 جذر إكس ناقص 2 ناقص إلين د إكس. إذا هي جي ديال إكس. إذا بينا هاد الجي قابلة للاشتقاق وبينا بأن الدالة المشتقة ديالها هي هاد الجي د إكس. إذا جي دالة أصلية للجي على ار زائد نجم، ار زائد نجم. مزيان. أحسب. إذا السؤال الأخير هو أحسب تكامل. لنحسب السؤال الأخير لنحسب تكامل من 1 ل 4 ديال جي د إكس دي د إكس. إذا قلنا يساوي، باش نحسب التكامل واش كنعرف الدالة الأصلية ديال جي د إكس؟ نعم، اللي هي كرون جي ديال إكس. إذا هي جي ديال إكس بين 1 و 4 اللي هي جي ديال 4 ناقص جي ديال 1. دونك هنا نحسب جي د 4 بشويه ونحسب جي د 1 وندير الفرق يساوي. نحسبو جي د 4 بشويه باش ما نخطاوش. تساوي، إذا هي 4 عامل ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر 4 ناقص إلين د 4 تساوي
4 عامل ناقص 1 زائد جذر 4 هي جوج في 4 هي 8 على 3 ناقص ln ضرب تساوي ناقص 4 ولا نحسب هذا للداخل ناقص 3 مع 8 هي 5 على 3 دونك هي 20 على 3. لاحظوا ناقص 3 و 8 هي 5 على 3 إلا ضربنا في 4 هي 20 على 3 ناقص 4 ln ضرب. غادي نحسبوا الجد واحد. الجد واحد يساوي 1 عامل ناقص 1 زائد 4 على 3 جذر 1 ناقص ln بواحد يساوي دونك واحد فاش كنضربوه في شي عدد يبقى هذاك العدد جذر 1 هو 1 غتبقى ناقص 1 زائد 4 على 3 لأن ln واحد هو 0 غادي يعطينا العدد هو 1 على 3. إذا داك التكامل من 1 ل 4 ديال جد إكس ديد إكس يساوي هذا العدد اللي لقينا هنا 20 على 3 ناقص 4 ln 4 ناقص 1 على 3 تساوي 20 ناقص 1 على 3 هي 19 على 3 ناقص 4 ln ضرب. واضح؟ إذا كما شفتوا بأن التمرين كان بسيط 4 النقاط يعني في المتناول ديال الجميع. نتمنى إن شاء الله أنكم تستفيدوا من التصحيح هذا وإلى فيديو آخر إن شاء الله.